ربي يوفقك، شكرا، تسلم. ان شاء الله ينصركم ويوفقكم. فراشه وانتي شاهو يتعاركون. عبد الله تقى سيارتها مرسيدس توب. صباح وصباح الانوار. اني عندي سيارة بس اريد اتعلم، ان شاء الله تتعلمين. هسه انت بالسيارة لو بالشارع؟ لا بالشارع، وانطيت السيارة للطالبة لان عندي تمرين الثقة اليوم، يعني باكر خلاص راح نبلش شارع عام، فلازم اليوم انطيها امتحان بعد اعتبره تمرين الثقة، اللي هي انه تسوق وحدها بالفروع، تعتمد على نفسها. صباح الخير، صباح النور. احنا عندنا جكسارة ان شاء الله، الله يعمرها. صديقتي من اصير عندك نفس السيارة مالتها احكي. بالعافية. شنو اللي اريده من عندك؟ ها؟ العش عبالك اريد من عندك، ها؟ راح تفوتين بهذا الفرع بس ما راح ترجعين بهذا، راح ترجعين بذاك تفوتين. اي بس توصليني راس الشارع، اذا ما صار زحمة بعدين تكملي. ها شفتي شلون تمرين الثقة حلو؟ شفتي شلون انت تعتمدين على نفسك وحتى الخوف كلها راحت لو ما راحت؟ حتى لو من الاساسيات قوية ما اقدر. اي لو علمتيني الاساسيات. الاساسيات طبعا، كل شيء بالبداية يكون مضبوط، بالنهاية ترتاحين. عادي عادي، خلي.